هاي فتح. كملنا دقيقة. شو بتسوي يا سمهوري؟ انتبهت على المجموعة. يا هلا والله بالشباب، مبين ان انا فاتح؟ هاي معنا شيخ. طبق عملها طبق طبول الله عن الخزق تبعك عملها. فاتح بث مباشر. طبعا يا شباب كليته تحتيه فراخ، والله كله تحتيه فراخ. ست شيوخ منورين. خلص سمورة انجن. بقول له ايش بدنا بالجواز؟ بقول لي انت صف على جنب. هاي معك 20 شيخ. يلا بس اكثر شوي. والله يا اخوان امانة الله تعملوا لي هاي. مشاركة. ايش اسمها؟ مشاركة مشاركة. اعمل مشاركة، يعني كتر الناس شوي. الدباريك شوي زقات. الفراخ الله جبرهم يا اخوان، الفراخ اللي عرضتهم انباعوا من ظهر المحط، الله يبارك للي اشتراهم. الفراخ الله جبرهم. هاي معك 50 شيخ. كمان شوي يعني يصيروا 200 150. ان شاء الله ربي تبارك الله. طبعا كيف؟ اللهم صل على النبي، لما بتكون التربية صح، الله يحفظ له اولاده. الزلمة ختيار والشباب بيصلوا معه. هذا دليل على التربية الحسنة. الله يجعل اولادنا زي هيك يا رب. امين. طلع الزلمة الختيار اولاده شبابها. اه يصلح حالنا قبل ايام. امين. لا انا زي راحت علي يصلح اولادي. طلع ما شاء الله، اللهم صل على النبي، صلوا على النبي يا شباب. جواز هذه الشفرات الفراخ انباعوا، الله يبارك للي اشتراهم. تعال يا محمد الحقني. كل جوز شو تحتيه؟ فراخه. تحتيه فراخه. طبعا وجوه مرعبة، والله وجوه مرعبة. هاي تحتيه فراخ. فرجيهم فراخهم يا فارس. هاي هاي قرب قرب اولادهم، تعال. كل جوز تحتيه فرخين. صلوا على النبي. كلها وجوه والله مخيفة. يلا. كلها وجوه مخيفة. تعال صور شو تحتيهم. والله تحتيهم فراخ. تعال. شايفين كيف يا شباب؟ كلهم اشي والله على الكيف على الكيف، بديش اضل امسكهم بالواحد، مبينات يعني. هيهم ها مبينات جواز مبينات. ولا عملته انا بالمية. تعال تعال. صور صور يا محمد، محمد صور صور. هاي جواز مسويت سود، والله مسويت سود ما بنشوف جواز شغالة. هاي اللي نقول يا كلهم شباب. شغالين. تعال تعال. طلع تبارك الله، كله جواز تحتيها بيض تحتيها فراخ. شباب اعذرونا على التعليقات، الشهيد علي ربي ولا طالع ولا تعليق. هاي جواز مسويت سود اشي يا اخوان على الكيف، كله تحته بيض، تحته بيض وفراخ. تعال هاي فرخين وبيضتين. تعال. طبعا هاي اللي نقول يا شباب كله فراخ زي هيك، وهي بيض. شوف يا محمد تعال. طبعا تنساش هون الشمس ما بتفوت، والله هو مر وجهه تبارك الله ما عرض وجهه. هدول 28 جوز زل. تعال سرول شفر نقول هدول اهل حمص واهل لبنان بموتوا عليهم. طلع 100 شيخ منورين، اعذرونا على التعليقات يا شباب. كلهم شفرات وجوه حلوة وكله جواز منتجه تحتيها فراخ او بيض. اللي بده اياهم يا اخوان يتواصل معي، فيهم مساويد سود فراخ والاهالي. وين وين؟ والله ما عارف وين. هيك الباب بيفتح يا فارس من تحت هذا. هاي هاي فرخ مسود اسود. طلع طلع وجوههم، طلع تبارك الله. تعال تعال طلع الوجوه محلاها. بعدين كلها جواز تحتيها بيض وفراخ. والله طيرة حقي قومة مصاري، والله والله طيرة معدية وشغالة ومكفولة. اللي بده يتسبب الله بالجواز كلهم، بده اياهم كلهم يرن علي، الله بيرزق الناس كلها. هذا رغيف بده يتقسم على الكل، حدا متسبب بده يتسبب بعطيه اياهم. عرفت؟ ايوه. طبعا يا اخوان نادرا بيجوا المساويد السود هذول بالوجه هذا بعبن، نادرا نادرا. ها مبين؟ ما شاء الله مبين؟ ما شاء الله. اقزم يا زلمة، اقزم اقزم. سبحان اللي خلقه وكونه. نادرا يا معلمين بيشن بعبن. هذول الجواز شغالين مكفولين كلهم اولادهم برا. بعدين الزلمة بحط مسود اسود وجهه قوي وخشن عطيره تركيه. شو باخذ الفرخ؟ كله مسلوع. طول، كله بس مسلوع. تعال. طبعا يا شباب هاي اللي نقول يعني طلع تحتيه فراخ زي هيك. طلع يعني اي فراخ زي هيك وبيض. كله كله تحته بيض وفراخ. طلع كيف؟ يعني اي فراخ صغار وهي ها كل النزول كلهم تحتيهم فراخ. طلع كيف يا شباب؟ طلع ما شاء الله. يعني هاي فرخ وهي كمان بيض. اللهم صل على سيدنا محمد. طيب شايفين كيف يا شباب؟ زي ما انتم شايفين. هاي فرخ احمر، هاي ابوه، هاي كمان فرخ، وهي بيض. هاي المساويد، طلع كيف؟ هاي فراخهم. وهي كمان المساويد، هاي فراخهم. زي ما انتم شايفين كله شغال ومكفول. يعني هي هون ثلاث فردات. ها طلعوا كيف يا شباب؟ واللي بده اياهم هدول الجواز النغول يتواصل مع فارس. هاي يتواصل مع فارس. صاروا لا. صاروا. والسلام ختام يا شباب، سلام عليكم.